العقوبة للشوارع وحده اخرى. عقوبة الحراش. ما حبيتش تقول لنا، خلي ال message يوصل الناس راهي تشوف. نقول انايا حسبي الله ونعم الوكيل يقول لهم. ها هو هدر هدر عبد اللي انا بغيت بلاصتي. انا ما عندي ما نهدر انايا، هي هدرت هدرت والو ما كانش. الدراري يلعبوا بالبسكلاتات وهذيك الدراري يلعبوا بالبسكلاتات. يجي un étranger يجي داخل منا وما على بالك. هذيك على قبل هذيك جاي وغادي فوق. لا لا، قول له اسمع، قول له un étranger يجي لهنا. عاد اسمع واحد من حنايا، اسمع الطاكسي. خليتها لك. هيا نغنوا لها يا. انا كنت تعرفوني بالله. يا حمراء سنة حلوة، يا حمراء سنة.